السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا احلى متابعين، اخباركم ايه؟ ان شاء الله جاي لكم النهارده فيديو مختلف شويه، هتكلم فيه عن الامثال الشعبيه. انا الفت مثل يا رب يعجبكم، بقول فيه ايه بقى؟ قعدتي ما بين طيوري ولا قعدتي بين جمهوري. تمام، تعالوا اقول لكم ايه حكايه المثل ده معايا. بصراحه انا بحب تربيه الطيور جدا جدا، وبحب اقعد مع الطيور بصراحه. ليه بقى؟ اما باكل الطيور وانضف لهم واقعد معاهم احسن ما اروح اقعد مع ناس. طبعا بعد ما خلاص تنتهي بقى الجلسه اللي احنا قاعدين فيها، والله ده قالت، ده عادت، ده حصل، ده سوى، ده جرى. لا انا ما بحبش كده بصراحه. طبعا كلنا بشر وكلنا بنخطأ وبنرجع تاني نتوب، مفيش مشاكل الحمد لله، خير الخطائين التوابين. بس انا بصراحه بحب يعني تربيتي للطيور، او سواء بطه او فراخ. كان عندي حمام بس طار في الهوا شاشي بقى ان شاء الله ربنا يسهل ونجيب تاني. بحب اقعد وسط الطيور وانضف لهم واعمل كل حاجه، ولاني برضو هرجع اقول اقعد مع حد. ليه بقى؟ ليه؟ هتطلعي من القعده دي نميمه طبعا، وغصب عنك هتجيبي في سيره اي حد، فبلاش منها القعده دي، وخصوصا من الناس اللي انت بتبقي عارفه ان هما بيقعدوا يتكلموا ويجيبوا في سيره غيرهم. لا بلاش. انا عن نفسي تقعدي في بيتك، يعني في وسط طيورك، وسط ولادك، في مطبخك بتعملي اكله حلوه، بترتبي بيتك، احسن من اي حد. حتى في شغلي والله يا جماعه وحياه ربنا بحاول بقدر الامكان يعني ابقى مع نفسي. معلش في الشغل هتلاقي اللي يحبك واللي يكرهك واللي يعني موجود، وارد. يعني في الست اللي بتشتغل بيبقى وارد تشوف كل حاجه، بتشوف زميله ليها بتحبها، زميله ليها بتحقد عليها، زميله ليها بتخاف عليها. مش كله، سواء في شغلك، في وسط اهلك، في وسط جيرانك، في وسط بيتك. لا، فالواحد يبقى في حاله احلى حاجه. ودايما بحب انا مثل قوي قال الناس بترتاح راسك، بحبه جدا جدا جدا. مش اي حد نقعد معاه، مش اي حد نتكلم معاه، مش اي حد نفضفض له. تمام، مش اي حد. ان ما لقيتيش بني ادم تفضفضي له، طبعا طبعا قبل كل شيء بتفضفضي لربنا وبتقولي له على كل حاجه. يعني مفيش بني ادم بعد ربنا سبحانه وتعالى. طبعا اقعدي اتكلمي مع فراخك حبايبك دول فضفضي معاهم. فالمثل عجبني، قعدتي ما بين طيوري ولا قعدتي بين جمهوري، على راي ايه طنط فيفي. يا رب يكون المثل عجبكم. والله المثل ده انا فعلا اللي مؤلفاه، جه على دماغي كده وانا قاعده، على بالي يعني، او على دماغي زي ما تقولوا. يا بنات والله انا بتكلم معاكم بطبيعتي خالص خالص، ولا بحب ازوق في الكلام، هي دي طبيعتي في الكلام. فيا رب يكون المثل عجبكم وجربوه كده. قعدتي ما بين ايه؟ طيوري ولا قعدتي بين جمهوري؟ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صباحكم فل ان شاء الله.